مؤتمر ابل 2021 اللي كان فيرتشوال او اتذاع اونلاين في 20 ابريل ما كانتش فيه اخبار مهمه او قويه قوي على مستوى السوفت وير زي ما اتعودنا او شفنا في مؤتمرات لابل قبل كده. ولكن اهم الاخبار الجديده كلها او المفاجات كلها كانت متعلقه بالهاردوير، لان ابل اعلنت عن 4 مفاجات او 4 اجهزه جديده في 2021. والفيديو ده هكلمكم فيه عن اقوى مفاجاه فيهم من وجهه نظري، واللي كانت الايباد برو اللي اتنقل لمرحله جديده خالص من التكنولوجي. وكمان هتكلم فيه عن الابل تي في 4K الجديد وايه اللي بيميزه عن السنه اللي فاتت. فيلا بينا نبدأ. السلام عليكم واهلا بكم في فيديو جديد. ازيكم يا شباب، اخباركم ايه؟ يا رب تكونوا كلكم كويسين وبخير ان شاء الله. وبصراحه انا كنت هعمل فيديو واحد عن كل الاجهزه اللي ابل اعلنت عنها في مؤتمر السنه دي، ولكن حسيت انه هيطلع فيديو متكروت كده ومش هلحق اتكلم فيه عن مميزات كل جهاز بالتفصيل. وبما ان متابعين القناه عارفين مدى اهتمامي بشاشات التلفزيون واحدث المراجعات ليها، فكان لازم ان انا اخصص الفيديو ده للابل تي في 4K الجديد، وكمان اتكلم فيه عن الايباد برو بما ان الايباد برو ما هو الا شاشه، ومن خلال الشاشه دي هتقدر انك تستمتع بكل الهاردوير المستخبي وراها. وبصراحه شاشه الايباد برو السنه دي رهيبه يا جماعه، وهكلمكم عنها بالتفصيل دلوقتي. بس يا ريت ما تنساش تشترك في القناه لو لسه ما اشتركتش، وتدوس على زرار السبسكرايب وتفعل جرس التنبيهات علشان يوصلك احدث الاشعارات بكل ما هو جديد من فيديوهات القناه. وهبتدي بالابل تي في 4K ومش هتكلم عنه كتير لان ما حصلتش فيه حاجات رهيبه يعني. والابل تي في لو انت ما عندكش معرفه بيه قوي فهو ببساطه عباره عن جهاز مالتي ميديا هتقدر من خلاله انك تعمل حاجات ما كنتش تقدر تعملها على شاشه التلفزيون لوحدها، زي مثلا انك تلعب جيمز من متجر تطبيقات ابل او من الابل اركيد، او انك تستمتع بمشاهده الافلام والمسلسلات الحصريه من خلال تطبيق الابل تي في بلس باشتراك شهري او غيرها من التطبيقات الكتير. او لو حتى تلفزيونك ما فيهوش اير بلاي 2 وانت عايز توصل تليفونك الايفون بالشاشه، فهو يعتبر احسن جهاز تعمل بيه كده، وغيرها من المميزات الكتير. وموديل 2021 السنه دي هو الجيل السادس من الابل تي في اللي ظهر اول جيل منه في الاسواق في مارس 2007، ودخلت عليه تطورات كتير لحد ما وصل لانه بقى بدقه ال 4K في الجيل الخامس اللي تم اصداره في الاسواق في سبتمبر 2017. وابل كان بقى لها اكتر من 3 سنين ما طورتش في الجهاز ده لحد ما اعلنت عن الموديل الجديد السنه دي في 2021، واللي تم تزويده بالمعالج القوي ال A12 بايونيك اللي كان موجود في الايفون 10، واللي طبعا اداله دفعه قويه على مستوى البرفورمانس واداء الجهاز عموما، لانه طبعا اقوى بكتير من المعالج ال A10X Fusion الموجود في الجيل الحالي من الابل تي في. اما على مستوى جوده الصوره فالموديل الجديد والقديم بيدعموا ال HDR10 والدولبي فيجن والصوت المحيطي الدولبي اتموس، ولكن اللي بيميز الموديل الجديد السنه دي انه بيدعم المحتوى ال HDR والدولبي فيجن، ولكن بسرعه فريمات 60 فريم في الثانيه مش 30 فريم في الثانيه زي الموديل القديم. ولكن الفكره ان النوع ده من المحتوى مازال قليل جدا، وابل بتحاول انها تدي دفعه لشركات الانتاج الكبيره زي فوكس وام بي سي وبارامونت وغيرها من الشركات انها تزود انتاجها من النوع ده من المحتوى. ولكن هي ميزه مفيده اكتر لاصحاب تليفونات الايفون 12 تحديدا، لانها بتصور دولبي فيجن 60 فريم في الثانيه، فتقدر تعرض المحتوى اللي انت صورته بشكل مباشر على الابل تي في على طول بدون اي مشكله. والجديد كمان السنه دي في الابل تي في انه بيجي بمدخل HDMI 2.1 مش HDMI 2 زي الموديل القديم. ولكن استنى، مش عايزك تتسرع وتبتدي تقولي انك هتلعب عليه جيمز 120 فريم بير سكند، لان لسه مازال لا يدعم لعب الجيمز بالسرعات دي، وابل ما وضحتش السبب في كده في المؤتمر، ولكن في اعتقادي ان هي مأجله الموضوع ده لسوفت وير ابديت الفتره اللي جايه. ده بالاضافه لان الجهاز بيجي بواي فاي اصدار 6 وبلوتوث اصدار 5 مش 4. واهم تطور طبعا حصل السنه دي كان في الريموت كنترول نفسه اللي تصميمه اتغير كليا عن التصميم القديم، ولكن شكل الجهاز نفسه ما اتغيرش. والريموت الجديد زودوا فيه زرار للباور وزرار للميوت او كتم الصوت، وزرار الاوامر الصوتيه اتنقل في الجنب، وغيروا التاتش بار القديمه بتاتش بار دائريه فيها ميزه انك تقدر تحرك صباعك عليها بشكل دائري علشان تمشي الفيديوهات بسرعه بطريقه اسهل، مع الاحتفاظ بفكره انك تدوس كليك على الاربع اتجاهات للاوامر المختلفه. طبعا كل تلفزيون اعدادات الصوره بتاعته بتكون مختلفه عن التلفزيون التاني، فعلشان كده ابل عملت السنه دي برضو ميزه رائعه جدا بتقدر من خلالها انك توصل الابل تي في بالايفون وتوجهه قدام الشاشه، فيستخدم سنسور النور الموجود في التليفون في انه يظبط اعدادات الالوان للابل تي في باحسن اعدادات حسب ظروف الاضاءه في المكان وحسب امكانيات كل شاشه تلفزيون علشان تاخد افضل جوده صوره من الشاشه بتاعتك. والخاصيه دي هتتوفر للابل تي في من الجيل الحالي من خلال سوفت وير ابديت هينزل قريب. وسعر النسخه ال 32 جيجا بايت ذاكره داخليه هيكون $179، والنسخه ال 64 جيجا بايت ذاكره داخليه هيبقى $200، والحجز المسبق ليه هيبدا في 30 ابريل وهيكون متوفر في الاسواق في نص شهر مايو اللي جاي ان شاء الله. بس يعني دي كانت كل الحاجات المهمة بخصوص الابل تي في 4K الجديد، ودلوقتي جه وقت الكلام المهم عن الايباد برو المبهر جدا بصراحة السنة دي في اكتر من حاجة.
الايباد برو 2021 هو الجيل الخامس من سلسلة الايباد برو اللي كان اول جيل منها في الاسواق في نوفمبر 2015، والسنة دي شكله وتصميمه الخارجي هو نفس التصميم والمقاسات بتوع الايباد برو الجيل الرابع بتاع السنة اللي فاتت. ودي بتعتبر ميزة كويسة جدا علشان تقدر تستخدمه مع نفس الاكسسوارز زي الماجيك كيبورد لو كانت عندك فعلا، وهو سمكه اتخن حوالي 4 مللي، لكن دي مش هتكون مشكلة مع الكيبورد. وبمناسبة الماجيك كيبورد فهي نازلة السنة دي بلون جديد وهو اللون الأبيض. وشاشة الايباد برو الجديدة لما بقول عليها في أول الفيديو إن هي شاشة رهيبة فده ما كانش مجرد كلام إعلانات وخلاص، لأن هي شكلا تبدو زي شاشة السنة اللي فاتت، بتيجي بنفس المقاس ال 12.9 بوصة وبنفس الدقة اللي هي 2048 في 1536 بكسل، لكن كتكنولوجي اتغيرت تماما لأنها دلوقتي بتدعم تكنولوجي الاكس دي ار الموجودة في شاشات الماك البرو ديسبلاي اكس دي ار، بالإضافة لأنها بتستخدم أحدث تكنولوجي للإضاءة الخلفية باستخدام الميني ليد. واللمبة الميني ليد حجمها بيكون أصغر 120 مرة من حجم اللمبة الليد العادية الموجودة في الآيباد برو ال 2020. والتكنولوجي دي اتكلمت عنها كتير في مراجعات شاشات التلفزيون. فتخيلوا يا جماعة إن شاشة الآيباد برو السنة دي بتنور من خلال 10,000 لمبة ميني ليد بتكنولوجي الفول أري لوكال ديمينج، يعني متقسمين ل 2500 مجموعة أو 2500 زون، كل زون بتنور بشكل منفصل عن المجموعة التانية. وده طبعا رقم كبير جدا بالمقارنة للآيباد برو ال 2020 اللي بيستخدم 72 لمبة ليد تقليدية، وده بدون ما يكون ليه تأثير على استهلاك البطارية. والكلام ده هتستفيد منه في ان برايتنس الشاشة او شدة السطوع بتاع نورها بقى 1000 نتس، والبيك برايتنس او اقصى شدة لسطوع الاضاءة بتاعت الشاشة مع محتوى ال HDR بيوصل ل 1600 نتس. يعني باختصار يا جماعة الشاشة دي لو انت مشغلها على اعلى نور فيها ممكن تحتاج تلبس نظارة شمس فعلا، وبالاخص لو قارنتها بجهاز السنة اللي فاتت اللي كان اقصى قوة اضاءة ليه 600 نتس، يعني النص او التلت تقريبا. واللي عايز اقوله باختصار ان في الحالة الطبيعية كل الاجسام اللي قدام عينك بتكون عكسها النور بقوة اضاءة مختلفة، وكل ما النور بتاع الشاشة بيكون أقوى وإضاءتها أعلى مع ألوان مركزة أكتر فبتكون جودة صورتها أقرب للي عينك بتشوفه في الحياة الواقعية، وقدرتها بتكون أعلى في إنها تنور المشاهد اللي بتتفرج عليها بطريقة أقرب للحياة الواقعية. وطبعا مش بالضروري إن كل مساحة الشاشة تكون منورة بالقوة دي طول المشهد أو طول الوقت، ولكن ساعات بيكون في مشاهد في الأفلام مثلا بتكون فيها لمعة شمس أو فيلم متصور في الفضاء فالشاشة كلها بتبقى ضلمة وفي نجوم بتلمع فيها، فقوة الإضاءة العالية مع ال HDR بتخليك تشوف اللمعة دي كأنها حقيقية فعلا، وبتدي لك تجربة مشاهدة ممتعة جدا بجد. وكمان فكرة إن ال 10,000 لمبة متقسمين ل 2500 زون أو مجموعة منفصلة هتستفيد منها في إن الكونتراست أو التباين وشدة وضوح التفاصيل في المناطق اللي فيها ظلال والمناطق شديدة الإضاءة في الصورة المعروضة على الشاشة بتكون أحسن مع درجات لون أسود أشد عمقا. والكونتراست في الشاشة دي هو 1 لمليون، وده طبعا بيعتبر رقم خيالي يا جماعة بالنسبة لإنها شاشة عادية مش أموليد أو أوليد، لأن مثلا لو أنت بتتفرج على فيلم فيه ترجمة ولونها أبيض وراها خلفية ضلمة أو خلفية سوداء فده بيكون تحدي كبير قدام الشاشة لأنها بتضطر إنها تنور اللمبة اللي ورا الكلام وفي نفس الوقت تكون مضلمة علشان تبين المشهد ضلمة. واللمبات الليد العادية علشان حجمها بيبقى كبير فبتعمل حاجة اسمها بلومينج، يعني بتلاقي الكلام باين بس بتلاقي حواليه هالة من النور الأبيض. وكمان درجات اللون الأسود بتكون مجربة شوية أو رايحة على رمادي لأن الشاشة علشان تبين اللون الأسود فبتضطر إنها تضلم النور بتاعها على أقصى درجة، ولكنه بيفضل منور بشكل بسيط فبتلاقي اللون الأسود شكله مجرب شوية. والمشكلة دي مش بنشوفها في شاشات التليفون الأموليد أو في شاشات التلفزيون الأوليد لأنها بتشتغل بتكنولوجي أحدث بتعتمد على إن كل بيكسل بتنور بشكل منفصل، فبالتالي بتقدر تتحكم في الأماكن المنورة والمظلمة بشكل أحسن وبالتالي جودة صورة أعلى. ودرجات اللون الأسود بتكون أعمق لأن نور البيكسل بيكون مطفي تماما مش منور بدرجة قليلة زي الشاشات الليد التقليدية. ولكن مشكلتها أو عيبها إن صعب إنها تعدي ال1000 نتس قوة إضاءة، وكمان تكلفة صناعتها أغلى سعر. فالميني ليد نقدر نقول ان هي في النص ما بين ان هي احسن من الليد التقليدي ومستواها اقرب للاوليد. وفكره ان هم متقسمين ل 2500 مجموعه بيخلي الشاشه عندها قدره اعلى في التحكم في النور وبالتالي بتكون جوده الصوره احسن. وده بالاضافه لانها شاشه بمعدل تحديث او ريفرش ريت 120 هرتز فاكيد هتكون ريسبونسيف او ادائها سريع جدا زي ما شفنا في التليفونات ال 120 هرتز. والشاشة دي كمان بتدعم تكنولوجي جديدة اسمها الترو تون اللي بتظبط الكالر تمبريتشر أو حرارة اللون حسب ظروف الإضاءة المحيطة بيك في المكان بمساعدة السنسور بتاع النور الموجود في الآيباد علشان تاخد أفضل جودة للصورة والألوان في أي مكان تبقى قاعد فيه. ولكن طبعا مش هقدر أحكم على مدى جودتها أو فعاليتها غير بعد ما نجرب الآيباد ده إن شاء الله.
ولكن الموديل ال 11 بوصة بيكون نفس المواصفات الجديدة ما عدا الشاشة، وبيجي بنفس الشاشة بتاعت السنة اللي فاتت مش الاكس دي ار. بالنسبة للكاميرات فالكاميرا الأمامية بقت 12 ميجا بكسل الترا وايد وفيلد اوف فيو 122 درجة أو مجال الرؤية 122 درجة، مش 7 ميجا بكسل زي السنة اللي فاتت. والجديد فيها السنة دي خاصية سنتر ستيج اللي بتستخدم الذكاء الصناعي في المعالج الجديد في انها بتتحرك معاك وبتعمل بان يمين او بان شمال. مش بس كده، لا كمان بتقدر تعرف اذا كان في حد جديد دخل معاك الفريم او لا، فتبتدي تعمل زوم اوت او زوم ان وتوسع وتضيق الفريم، يعني تقدر تقول ان معاك كاميرا مان بيحرك لك الكاميرا. لكن الكاميرات الخلفيه بتيجي بنفس سيت اب السنه اللي فاتت، المكون من كاميرتين، واحده 12 ميجا بكسل وايد انجل والتانيه 10 ميجا بكسل الترا وايد انجل مع اللايدار سنسور. طبعا كل الحاجات دي بتشتغل بدعم من معالج ابل الجديد الام 1 تشيب. وموضوع الام 1 ده بيفكرني بالعربيات البي ام دبليو، لما تلاقي مثلا الفئه الثالثه ال 316 والام 3 النسخه الرياضيه منها بمواصفات اعلى. فدلوقتي الايباد برو سوبر تشارجد بمعالج الام 1 اللي ابل استخدمته السنه دي في الاي ماك الجديد اللي اتكلمت عنه في فيديو تاني، هيظهر قدامك في شاشه النهايه لو كملت الفيديو ده للاخر، او ممكن تتفرج عليه من علامه الاي اللي فوق. واللي توقعي الشخصي ان وارد جدا ابل تستخدم المعالج الام 1 في الايفون 13 الجديد اللي هيعلنوا عنه في شهر اكتوبر اللي جاي، ولكن ده مجرد توقع شخصي مش كلام رسمي، لانهم كده استخدموا المعالج ده في الايباد برو وفي الاي ماك السنه دي وفي الماك بوك السنه اللي فاتت، فكده مش ناقص غير الايفون. وطبعا ده لو حصل فهينقل الايفون 13 لمرحله تانية خالص. وابل بتقول ان احنا لو قارنا سرعه السي بي يو المكون من 8 انويه في الايباد السنه دي هنلاقيه اسرع 50% اكتر من معالج السنه اللي فاتت ال A12Z بايونيك اللي هو كان سريع جدا اصلا، و75% اسرع من اول جيل من الايباد عموما. والسرعه دي هتفيدك في انك تقدر تعمل شغل صعب ومعقد اكتر على تطبيق زي افينيتي ديزاينر، او انك تعمل ريندر لتصميمات فيها تفاصيل اكتر على تطبيق زي شيبر 3D، او حتى تستخدم افكتات معقده اكتر على فيديوهات ال 4K في تطبيق زي لوما فيوجن. والكلام ده بيحصل برضه بفضل مساعده الجي بي يو او معالج الصوره الثمان انويه اللي المفترض ان اداؤه هيكون اسرع 40% من جيل السنه اللي فاتت و1500 مره اسرع من الجيل الاول للايباد. فالموضوع ابتدى يدخل في مرحله تانية من السرعات فعلا. فدلوقتي لو بتلون تصميم مثلا على ادوب فريسكو هتحس انك ماسك فرشه حقيقيه بتلون بيها. وطبعا هتلعب جيمز على الجهاز ده باداء يرقى لمستوى الجيمنج كونسول بسرعات فريمات ما شفتهاش قبل كده على الايباد، بالاضافه لدعم كنترولر البلاي ستيشن 5 والاكس بوكس سيريس اكس مع الهابتكس. فاكيد لعب الجيمز على الجهاز ده يستحق التجربه فعلا، لان الجهاز ده بيجي باربع سماعات يدعموا الصوت المحيطي الدولبي اتموس، فتجربة الصوت كمان هتكون immersive ومبهرة جدا. واعتقد ان كل المميزات دي بتخليه اقوى واسرع جهاز من نوعه، وابعد بكتير من اقرب منافس ليه من اي شركات تانية. وبالاخص كمان لما تعرف ان منفذ اليو اس بي بيدعم سرعات اليو اس بي 4 والثاندر بولت اللي بيديلك 40 جيجا بايت باندويث في الثانية. فتقدر دلوقتي زي ما ابل بتقول انك توصل عليه الشاشة البرو ديسبلاي اكس دي ار بدقة 6K. وكمان السرعات الجديدة مش على مستوى المعالج بس، ولكن كمان على مستوى الستورج او مساحة التخزين الداخلية ال SSD الاسرع مرتين من السنة اللي فاتت، واللي متوفرة بمساحات من 128 جيجا بايت وبتوصل ل 2 تيرا بايت. بالاضافة لان كل السرعات الرهيبة دي لازم يكون معاها واي فاي وشبكة قوية جدا، فالجهاز بيدعم الواي فاي 6 وشبكات ال 5G. تقدر تقول ان انت هيبقى معاك اسرع جهاز من نوعه في العالم في كل حاجه تقريبا. بالنسبه للاسعار فبتبتدي من $799 للايباد برو ال 11 بوصه بمساحه 128 جيجا بايت وواي فاي فقط، و$1099 لل 12.9 بوصه و128 جيجا بايت مساحه تخزين وواي فاي فقط برضو. والحجز المسبق ليه هيبتدي من 30 ابريل وهيكون متوفر في الاسواق في النص الثاني من شهر مايو. ودلوقتي اقدر اقول لك ممكن تتفرج على اخر اخبار الاي ماك الجديد والابل اير تاجز والايفون 12 من هنا. وما تنساش اللايك للفيديو والاشتراك في القناه، ونتقابل في فيديو جديد ان شاء الله. سلام.